أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فخلعن عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدوني وأقم الصلاة لذكرى إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها أهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري أشرك في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذف فيه في التابوت فاقذف فيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعنك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل المدينة ثم جئت على قدر يا موسى واستعنتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تأنيا في ذكرى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى فآتيه فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآيات من ربك وسلام على من اتبع الهدى إن قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى قال فمن ربكما يا موسى قالوا
قالوا ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الأولى قال علمها عند ربي في كتابي لا يضل ربي ولا ينسى الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا ورعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بالسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه ونحن ولا أنت مكان السوء قال موعدكم يوم زينتي وأن يحشر الناس الضحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى قالوا إن هذان لسحران يريدان أن يخرجكما من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى فاجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم ويخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد سحر ولا يفلح السحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى قال آمنتم له قبل أن أذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم سحرا فلا أقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فقد ما أنت قاد إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من سحر والله خير وأبقى إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم درجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنودهم فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وبعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هاب وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى وما عجلك عن قومك يا موسى قال هم أولئك على آثاري وعجلت
अहबब्तु इलैका रब्बी लितर्दा काल फ़इन्ना क़द फ़त्तन्ना क़ौमका मिन बादिका वअदल्लुहुम सामिरीज। फ़रजअ मूसा इला क़ौमिही ग़ज़बान आसिफ़ा क़ाल या क़ौमि अलम यअिदकुम रब्बुकुम वअदन हसना अफ़तअला अलैकुमुल अहदु अम अरदतुम अन यहिल्ल अलैकुम ग़ज़बुम मिर रब्बिकुम फ़अख़लफ़्तुम मौዒद। क़ालू मा अख़लफ़ना मौዒदक बिमलिकिना वलकिन्ना हुमिलना औज़ारम मिन ज़ीनतिल क़ौमि फ़क़ज़फ़नाहा फ़कज़ालिक अलक़ा सामिरी फ़ख़रज लहुम इजलन जसदन लहु ख़ुवार फ़क़ालू हाज़ा इलाहुकुम व इलाहु मूसा फ़नसी अफ़ला यरौना अल्ला यरजिअ इलैहिम क़ौलन वला यमलिकु लहुम दरअन वला नफ़अ वलक़द क़ाल लहुम हारून मिन क़ब्लु या क़ौमि इन्नमा फ़ुतिनतुम बिही व इन्न रब्बकुमुर्रहमानु फ़त्तबिऊनी वअतिऊ अम्री। क़ालू लन नबरह अलैहि आकिफ़ीन हत्ता यरजिअ इलैना मूसा क़ाल या हारून मा मनअक इज़ रअयतहुम दल्लू अल्ला तत्तबिअनी फ़असैतु अम्री। क़ाल या इब्ना उम्म ला तअख़ुज़ बिहलियती वला बिरअसी इन्नी ख़शियतु अन तक़ूल फ़र्रक़त बैन बनी इसराईल वलम तरक़ुब क़ौली। क़ाल फ़मा ख़त्बुक या सामिरी। क़ाल बसुरत बिमा लम यबसुरू बिही फ़क़बदतु क़बदतम मिन आसारिर रसूलि फ़नबज़्तुहा वकज़ालिक सव्वलत लि नफ़्सी। क़ाल फ़ज़हब फ़इन्न लक फ़िल हयाति अन तक़ूल लम मिस्स व इन्न लक मौዒदन लन तुख़लफ़हु वंज़ुर इला इलाहिकल्लज़ी ज़ल्लत अलैहि आकिफ़न लनुहर्रिकन्नहु सुम्मा लननसिफ़न्नहु फ़िल यम्मि नस्फ़ा। इन्नमा इलाहुकुमुल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा वसिअ कुल्ल शैइन इल्मा कज़ालिक नक़ुस्सु अलैका मिन अंबाइ मा क़द सबक़ व क़द आतैनाक मिन लदुन्ना ज़िक्रा। मन अरद अन्हु फ़इन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़रा ख़ालिदीन फ़ीहि वसअलहुम यौमल क़ियामति हिमला। यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूरि वनहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुरक़ा यतख़ाफ़तून बैनहुम इन लबिस्थुम इल्ला अशरा नहनु अअलमु बिमा यक़ूलून इज़ यक़ूलु अम्सालहुम तरीक़तन इन लबिस्थुम इल्ला यौमा व यसअलूनक अनिल जिबालि फ़क़ुल यंसिफ़ुहा रब्बी नस्फ़ा फ़यज़रुहा क़ाअन सफ़सफ़ा ला तरा फ़ीहा इवजन वला अम्ता। यौमइज़िन यत्तबिऊन दाइय ला इवज लहु व ख़शिअतिल अस्वातु लिर्रहमानि फ़ला तस्मअु इल्ला हम्सा। यौमइज़िन ला तनफ़उ शफ़ाअतु इल्ला मन अज़िन लहुर्रहमानु व रदियल्लाहु क़ौला। यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिही इल्मा वअनितिल वजूहिल हय्यिल क़य्यूम क़द ख़ाब मन हमल ज़ुल्मा व मन यअमल मिनस्सालिहाति व हुवा मुमिनुन फ़ला यख़ाफ़ु ज़ुल्मन वला हदमा। वकज़ालिक अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन वसरफ़ना फ़ीहि मिनल वईदि लअल्लहुम यत्तक़ून औ युहदिसु लहुम ज़िक्रा। फ़तआलल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ु वला तअजल बिल क़ुरआनि मिन क़ब्लि अन युक़दा इलैका वहयुहु वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। वलक़द अहिदना इला आदम मिन क़ब्लु फ़नसिय लम नजिद लहु अज़मा। इज़ क़ुलना लिल मलाइकति इसजुदू लिआदम फ़सजदू इल्ला इब्लीस अबा। फ़क़ुलना या आदमु इन्न हाज़ा अदुव्वुन लक व लिज़ौजिक फ़ला युख़रिजनकुमा
من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى أفكلا منها فبدت لهما سواتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا يضل ولا يشقى من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها كذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسلك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآيات من ربه ولم تأتيهم بينات ما في الصحف الأولى ولو أن أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نزل ونخزى كل متربصون فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.